شوفوا شكون اللي طلع يدافع على القواد هذا. تبعوني دوك شكون حابي. حباك وليت باسل فيتنامي، فهمتني؟ راك وليت باسل على بالك. شفت هذا وين كنت تقول الشعب اسمح لي، عاود درت story باش تشوف اللي ما تترباش انت. وشوف اكبر انسان خامج في الجزائر ودارها قبلك، شوف شكون هاو طلع يحامي عليك. شوف شوفوا ربي سبحانه الخبط اللي عاطيه له في وجهه. شوف شوف الفيتنامي كيفاش داير. تبعوني دوك شكون حابي. مسامح كريم وكنا نهضر لكم بالديسي. هاوليك المسامح كريم، سمعتني؟ سمعتني يا الرخيص يا اللي ما تسواش. روح جيب حق مرتك وروح جيب حق يماك يا اللي ماشي راجل. وين تكون عاهره كيما نوميس تطلع تدافع عليها، وين يكون عفايس تاع القمار وفساد للجيل وفساد للناس تطلع تدافع عليهم. الرجال كاع ما تدافعش عليهم يا الخبيث، فهمتني؟ اكبر انسان موسخ وربي هناهم الجزائريين منك هو انت، راك عايش كي الكلب في بلاد الناس. ما قدرتش تقول كلمة الحق parce que انت راك في الباطل كيما هو، parce que انت تضل تصفق للباطل كيما هو، فهمتني؟ parce que انت هو الخامج اللي درتها الاول وزعما نحيت story، تفاهمت عليه وتفاهمت معاهم، زعما قلت لهم ندير لكم story ونقول للناس راني غلطت سمحوا لي، باش ام الناس يدير لكم publicité. تقحبيج هذاك ديالك خليه ماشي معانا، فهمتني؟ هذيك حكايتك ديها ومشي تقود على روحك. كي انت كي هاد الخوبات لما يبليو في الناس بالقمار، اللي يحب يقمر ويعرف الكازينو وين جاي، واللي يحب يقمر ويعرف الحوانت تاع les arrière-boutiques يقمر وين جاي، فهمتني؟ ما تجوش نتوما يتبعوا فيكم دراري صغار تروحوا تبليو الجيل من هذا الوقت هذا، parce que رخاص، parce que خاوتكم كاع مخناتين وانت على بالك بها مليح، فهمتني؟ خوك علم خوك كيفاش يقمر يا المخنت، يا اللي عندك خوك مخنت وكان باش تروح تحافظ على خوك وترجعوا الطريق قبل ما يديك ربي، فهمتني؟ دافعت على نوميزيا ودافعت لي على دافع غير على العار، سبحان الله. بصح ربي راهو كشفك للناس، واحد ما ولي يحبك. شفت وليت كي الخبيث تضحك شغل مهبول، طالع يقول للناس راني تفارقت مع مرتي une fois pour toutes، باش تغيدنا. ما ماركيتش راحك، راك دير ايتها حاجة زعما باش تلفت لنا الانتباه. راك قلت لفلان لبسي الحجاب وانا دوك نلبس البدعية ونوض نقرا القران، وقريت القران. يا اخي القمر حرام ولا لا؟ لا. وما يقول لي يلعب القمار بينه وبين نفسه، يروح يقمر الله يسهل عليه. الجزائر دولة إسلامية خويا العزيز، ما عندناش فيها مخناتين وعاهرين كيما انتم يديروا لنا les publicités تاع القمار. لهذا من السلطات اي واحد يدير هكا وراكم النقابة انتم، وراكم النقابة. شوف مصر كيفاش اللي يغلط يزبلوه، اللي يغلط يا فوبيا يا الداب. انت دابة على بالك، انت دابة، دابة خير منك، دابة خير منك.